السلام عليكم متابعين قناة التقنيات. الأغلبية صارت تتم مشكلة من يضيفون ستوري طلعتهم هاي المشكلة، مثل ما جاي يشوفون الخط بنقاط سود وحواف خضراء، والأيموجي كذلك نقاط سود وحواف خضراء. الحل مالته شنو؟ أول شي تروح للإعدادات مال الجهاز اللي هي settings، بعدها خيار التطبيقات، إدارة التطبيقات، تبحث عن هونيستا بالعسل، سلم لي. تضغط على مسح البيانات، مسح ذاكرة تخزين مؤقتة، ركز، مسح ذاكرة التخزين المؤقتة، مو تصير خير وتمسح جميع البيانات. مسح ذاكرة التخزين المؤقتة، موافق. أول خطوة. ثاني خطوة تروح لمدير الملفات موجود بجهازك، أي مدير ملفات موجود بجهازك. بعد ما حملت عندنا الملفات تضغط على علامة البحث اللي هاي بطرف الشاشة، تشوف علامة البحث تضغط عليها. اكو أجهزة ما راح تطلع لهم علامة بحث، لذلك راح انزل لهم تطبيق مدير ملفات يقدرون يبحثون من عنده. تبحث عن هونيستا، شوف طلع عندنا 7 مجلدات بالبحث، تحددهن، هذا الأول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس السابع، بعدها هاي الأخرى والأرشيف. يعني تحذف أي ملف يطلع عندك بالبحث، كل الملفات تحذفها من تبحث عن كلمة هونيستا. حذف، جار الحذف. بعد ما حذفت الملفات تروح تضيف ستوري، من تضيف ستوري راح تكتب وراح يرجع عندك الخط والايموجي طبيعيات ما بهن أي نقاط سود ولا حواف خضراء. وإضافة لذلك أنت من راح تحذف الملفات راح ينحذف عندك ملف الفونت اللي هو موجود بيه الأيموجي، لذلك راح تضطر تعيد الشرح مال الأيموجي من جديد. راح أترك لكم رابط شرح الأيموجي ورابط شرح إضافة الخطوط للستوريات. لهنا الشرح يكون خلص، وأتمنى اللي ياخذ الشرح يذكر المصدر، لأن احنا جاي نتابع القناة وغيرنا جاي يستفاد، لذلك خلي الخير يعم والشر يخص. إيش جاب هذا المثل على هذا التطبيق ما أدري. في أمان الله.